معكم تجار ستورينو. مرحبا بكم معنا في فيديو جديده من سلسله فيديوهات منصه ستورينو. لا فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا فيها واحد التطبيق او ابليكاسيون اللي ممكن تحتاجوها باش تعاونوا لو سيت ديالكم انه يكون فيرتيكال. هاد لابليكاسيون هادي هي باغ دو ميساج. دونك بحال كاع لي زابليكاسيون باش ناجوتيو اون ابليكاسيون كنمشيو لmarket.storino.com كنختاروا لابليكاسيون ميساج بار كتكون على هذا الشكل هذا. تقدروا تقراو بلوس دانفورماسيون على لابليكاسيون. من بعد كنكليكيو جيت ذا اب. بحال جميع لي زابليكاسيون خصكم ضروري تلوغاو يعني تدخلوا الايميل والمود باس ديالكم. دونك انا ديجا دايره هاد ليطاب هادي. من بعد غدوزو لهاد لافاز غادي نختاروا لو ستور ديالنا نديرو جيت ذا اب انستال. دونك اون فوا انستالي غادي نديرو اوكي نرجعوا المتجر ديالنا ناكtualiزيو لا بارتي ديال لي زابليكاسيون. من بعد ما كناكtualiزيو كنلقاو عندنا هنايا الباغ دو ميساج اجوتات غادي ندير لها اكتيفي. من بعد ما كناكتيفيوها كندخلو باش نكونفيغوريو. دونك كيفاش غتبان عندنا نورمالمون كيكون عندنا هنايا واحد الباغ هو هذا كيكون فيه ان بوطون وكيكون فيه لو تكست. غادي نرجعو لا بارتي ديال الباغ ميساج باش حنا نكونفيغوريوها كيما بغينا. دونك الميساج بيان سور هو هذا تقدروا تكتبوا فيه اللي بغيتو. تقدروا تستعملوه باش انونسيو دي زوفر لي كليون ديالكم. تقدروا تحطوا فيه لي ليان مثلا اولا النمره دو كونتاكت ديالكم. تقدروا تحطوا فيه واتساب. تقدروا تكتبوا فيه مثلا باللي كاينه اون اوفر ديال لا ليفريزون غراتويت. يعني اي معلومه بغيتو توصلوها لي كليون ديالكم فكتجيبوها كتكتبوها هنايا. بيان سور هنا عندكم واحد البريفيو يعني اي حاجه كتبناها راه غادي تبان عندنا. بعد ما كنقادو لو ميساج ديالنا كنجيو كنسيليكسيونيو باش نشوفو واش بينا نبدلو ليه الفون. نقدروا نبدلو ليه الشكل ديال الكتابه مثلا. نقدروا نبدلو ليه الفورمات ديالو نشوفو لا طاي ديالو قداش بغيناها تجي. نرجعوه بولد او لا سوليني الا بغينا ايطاليك. بيان سور هنايا عندنا لي كولور يعني كنختاروا لا كولور اللي بغينا يبان بها لو تكست. وهنايا لا كولور ديال الباك جراوند ديال لو تكست. دونك انا بور لو مومون غادي نخليهم هكا. غادي ناخد هنايا غادي ندير لو بلون راه مازال لو تكست غير باسكو درتو بلون داكشي ما بانش مزيان. دونك من بعد غادي نجيو لهنايا كنختاروا لا ديريكسيون يعني واش ليفت تو رايت ولا رايت تو ليفت. الا كنتو دايرين المتجر ديالكم بالعربيه يعني غادي خصكم تختاروا رايت تو ليفت يعني تجي لو تكست من اليمين الى اليسار. والا كنتو دايرينو فرونسي ولا انجلي خليوها ليفت تو رايت. هنايا عندنا لا هوتور ديالو يعني شحال بغينا يكون فيه في لا هوتور. مثلا انا غادي ندير فيها 70. كونتنت بوزيشن يعني البوزيسيون ديال لو كونتوني فين بغيناها تجي. مثلا انا غادي نديرها سونطري كما كتشوفوا هنايا. ها هي كيبين لكم هاد لا بارتي هادي كتبين لكم كيفاش داير البريفيو ديال هاد الباغ دو ميساج. نقدر نرجعها مثلا بيتوين نقدر نرجعها اراوند يعني نتوما كتشوفوا على حساب شنو بغيتو. تقدروا تشونجيو فيهم تشوفوا الشكل اللي بغيتو بالضبط. هنايا لا طاي ديال الفونت كما قلنا. هنايا عندنا البوردر هو دوك لي بوردور اللي كيبقاو دايرين بهاد لا باغ دو ميساج. واش بغينا يكون دي بوردور مقطعين ولا يكون سطر ديريكت يعني كنختاروا اللي بغينا حنايا على حساب بيان سور لو ستور ديالكم على حساب لافيشاج ديالو على حساب الديزاين اللي نتوما متبعين. هنا كيكون عندكم شحال بغيتو يكون في البوردر كتقدروا تختاروا على حساب شحال بغيتو نتوما من بيكسل. واش بغيتو لي بوردور يكونوا عراض بزاف ولا لا. من بعد كنجيو هنايا لا بارتي ديال الباك جراوند كولور يعني لا كولور ديال الباك جراوند ديال هاد الباغ دو ميساج. انا غادي نختار هاد لا كولور باسكو هي اللي كاينه عندي في لو ستور ديالي. وهنايا كتختاروا لا كولور ديال البوردر يعني ديال لي بوردور اللي دايرين به. الا بغيتو تحيدوا لو بوطون كتخليو غير هكذا لو ميساج ديالكم. سينون تقدروا تاجوتيو ان بوطون يعني غادي ناكتيفيو لو بوطون هكا
كيبان عندكم هنا، كيبان عندكم هنايا لو تكست ديالو، هنايا كيكون عندكم شحال لا هوتور ديالو، نقدروا نزيدو مثلا فيه. هنايا لو لين لاش كيدي، انا غادي نخلي لو لين هو سلاش شوب باش ملي يكليكيو الناس في بروفيتي يدخلوا ديريكتومون للشوب ديالي اللي فيه كاع المنتجات. هنايا كذلك كاين البوردر تايب على حسب لو بوطون، يعني كنختاروا لي بوردور ديال لو بوطون كيفاش بغيناهم يكونوا. هنايا لا طاي ديال البوردر، يعني لي بوردور قداش لا طاي ديالهم، واش يكونوا باينين بزاف ولا لا. هنايا كنجيو لا بارتي ديال لي كولور، هنا عندنا الباك جراوند كولر، يعني كنشوفوا شي كولور اللي غادي تجي قريبه شويه وغادي تتواتر مع داك اللون اللي ديجا حاطين. هنايا لو تكست، يعني لا كولور ديال لو تكست. هنايا لا كولور ديال البوردر، يعني ديال لي بوردور. انا بالنسبه ليا البوردر ما بغيتش يبان، دونك غادي نختار هاد لو ستيلو ونجي نختار نفس لا كولور اللي كاينه ديجا في الباغ ميساج ديالي. كنديرو كونفيرمي. كنجيو هنايا لو ستور ديالنا، غادي نديرو اكطواليزي باش نشوفو لو ريزولطا فينال. كيما كتشوفوا كيبان بحال هكذا. لي بوردور اللي اختارينا هما هادو، لا باغ دو ميساج هي هادي، لو بوطون هذا الا كليكينا فيه كيدينا لا بارتي ديال شوب فين نكملوا لي زاشا. بهذا كنكون وصلنا للنهايه ديال هاد لا فيديو هادي. هذا كل ما يخص الميساج بار. الا كان عندكم دوطخ كيسيون ولا شي استفسارات تقدروا بيان سور تخليوهم لينا في لي كومونتير اولا تواصلوا مع السيبورت ديالنا. سينو الا كان عندكم دي بروبوزيسيون ديال دوطخ فيديو، شي حاجه مازال ما واضحاش عندكم في البلاتفورم ولا شي حاجه ما كرهتوش تعرفوا كيفاش تقادوها، تقدروا بيان سور تخليوها لنا حتى هي في لي كومونتير باش نوجدوا لكم دي فيديو.